عاوز افتح الايجار واخد معاه فكره او عاوزين نطلع جميل ده شيء في الميه ولا مين؟ بس انا عاوز افتح الايجار عشان هم ده ما تقولش الميه ولا لا ما هي شفت الميه خلاص ولكن بكره اخر يوم واحد انت لو ما عشتهم بس ما رفعتش الرياض ما يعملوش عدد الميه.